البطل ده مش هتصدقوا حياته المهنية انتهت ازاي. الملاكم اللي كان بيضحك الخصوم وهو بيدمرهم، إيمانويل أوجستوس، الدرانكن ماستر بتاع الملاكمة. تعالوا نبدأ الحكاية من الأول. اتولد سنة 1975 في لويزيانا في أمريكا. بدأ مشواره في عالم الاحتراف سنة 1994. من أول يوم كان مختلف، أسلوبه غريب، حركة جسمه عشوائية كأنه سكران بيلعب على الحلبة، لكن في الحقيقة كانت عبقرية. دفاع وهجوم يخلي اللي قدامه يضرب في الهواء وبعدين ياكل الكاونتر. أوجسطس ما كانش عنده فريق قوي ولا حتى دعم، بس كان عنده شخصية ساحرة وأداء يخلي الجمهور يعشقه. لعب 86 ماتش، كسب 38 منهم وخسر 34، لكن معظم خساراته كانت قدام أبطال كبار وفي ماتشات قريبة جدا، ومنهم ميكي وورد وديفيد دييز. ومن أشهر خصومه فلويد مايويزر جونيور. فلويد قال بعد ما كسب أوجسطس في الجولة التاسعة بالقضية الفنية اللي هي التيكي أو، وصفه بأنه أصعب خصم واجهه في مسيرته. أشهر لحظاته الرقص جوه الحلبة والاستهزاء بالخصوم، ومع ذلك بيوصل لهم ضربات غريبة وبأسلوب أغرب بيخليهم محتارين. ولكن برغم متعة مشاهدته والابتسامة على وشوش المشاهدين من روعة الأداء، إلا إنه محققش ألقاب عالمية، لكن كانت ليه مكانة خاصة في قلوب الجماهير، لأنه كان استعراض وفن وملاكمة في وقت واحد. وهنا نيجي لنهايته الدرامية، اللي كانت درامية بشكل صادم. في ليلة 13 أكتوبر 2014 وهو خارج من الجيم، لقى نفسه في المكان الغلط في الوقت الغلط. مشكلة حصلت بين اتنين في عربية، واحد منهم نزل وسحب مسدس وابتدى يضرب نار عشوائي. رصاصة طايشة جت في راس أوجسطس من ورا. الرصاصة دي اتقسمت جوه دماغه، جزء كسر فقرات في رقبته وجزء تاني خد الشريان، وده عمل تدمير داخلي رهيب. اتنقل المستشفى وهو في حالة حرجة، دخل في غيبوبة حوالي أسبوعين، وبعدها بدأ يتعافى واحدة واحدة. الشرطة وقتها قبضت على شاب عمره 21 سنة بتهمة محاولة القتل، لكن القضية اتركنت بعد كده عشان الأدلة ضعفت والشهود اختفوا. إيمانويل بنفسه كان بيتريق على اللي حصل وقال: هو أنا اتضرب عليا نار ولا ما اتضربش؟ وإزاي هم لقوا اللي ضرب النار ومش قادرين يثبتوا إن أنا اللي اتصبت؟ الليلة دي قلبت حياته فوق وتحت، لأنه خرج منها بضعف في الذاكرة ومشاكل صحية مستمرة. بس برغم كل ده فضل اسمه محفور كواحد من أكتر